السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وصحة جيدة ان شاء الله. مرحبا بكم دائما في قناتكم جرب مع صليحه. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفة رائعة خصوصا لعشاق العصائر. غندير معكم عصير رائع لذيذ بزاف وكيجي خاثر ومنعش، خصوصا العصائر مطلوبه بزاف في الشهر الكريم. ودابا غنبداو على بركة الله، فرجه ممتعة للجميع. بالنسبة للمقادير اللي غنحتاج ان شاء الله لهذا العصير، عندي كاس كبير ديال البرتقال 300 غرام، عندي كمية من الفريز على حسب الرغبة ديالكم، عندي جوج بنانات، واحد الكاس ديال دانون ديال البنان ممكن ديروا نتوما ديال الفريز، عندي واحد الكاس ديال الماء. غنبداو ان شاء الله. اول حاجة غنديروها غنهز كاس العصير، غنزيد عليه الزبادي او دانون ديال البنان، غنزيدو البنان، غنزيد الفريز. دابا غنطحنوا المكونات ديالنا كاملين. بالنسبة لكميه الماء نتوما اللي غتحكموا فيها، انا مثلا غندير النصف، كيعجبني شوية ثقيل، الا بغيتو خفيف غديروا كاس كامل. بسم الله. ها هو العصير ديالنا من بعد ما كملناه. دابا غنكبو ان شاء الله في كيسان ديال التقديم. بالنسبة لهاد العصائر ما يحتاج ديروا فيه السكر، بالنسبة للفريز حلو وكذلك البنان، كيجي هاد العصير خاطر بزاف ومنعش. صافي دابا وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى ان شاء الله تجربوا هذا العصير وينال الاعجاب ديالكم. ما بقى لي غنقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله.